معلومة اليوم أصدقائي هي دالة الجمع، لكن سوف نطلب من هذه الدالة شرط معين لكي تجمع لنا ما نحن نريده في عمل. لنفترض هذا الجدول البسيط الذي يحتوي على تواريخ. نحن لا يهمنا التواريخ، لكن يهمنا المبالغ. المبيعات الموجودة في هذا الجدول. نحن نريد أن نعرف مجموع المبالغ التي هي من 1 إلى قبل 100، أي إلى 99. نلاحظ أعطت نتيجة عن طريق هذه الدالة أننا نحصل على مجموع 154 ليرة. لماذا؟ لأنه تم وضع جمع 99 مع 55. أما عندما وضعنا شرط 100 تم مناقشة من 100 إلى 199، أي إلى الرقم الأقل من 200. نلاحظ أعطانا 150 و109، أعطانا نتيجة 259. أما الناتج النهائي أو الدالة التي هي 200 إلى 300 لا يوجد غيرها، تم جمعها، وال300 لا يوجد غيرها، تم وضع إشارة صفر. الدالة تقول sum if is، تقول العمود B بأجمله، ثم تطلب الخانة الثانية لتكميل الدالة وتقول سوف تأخذ العمود B أيضا بشرط أن تكون أكبر أو تساوي ما تحتويه D5. D5 هي هنا، مع نفس الشرط ما تحتويه D6. طبعا نحن لا نحصل على D6 هنا لأن الجدول انتهى. فإذا إنه يقابل أو يقارن المبلغ الموجود مع المبلغ الذي هو في أسفله لكي نحصل على مجموع البيانات الموجودة هنا. لننتقل إلى الملف التجريبي ونلاحظ عندما نضيف الآن نضيف أرقام إنها تتغير وتأخذ مجاميع جديدة. وهذه الدالة موجودة في كل العمود B. نلاحظ أنها تأخذ كل العمود B. فإذا هذه الدالة تأخذ كل العمود B وتحصل على الشرط الأول وهنا الشرط الثاني لكي نقوم بعملية الجمع. من الدالات المهمة هذه الدالة، أرجو أن تفيدكم في عملكم. نلتقي غدا إن شاء الله مع فكرة جديدة.